عليكم السلام يا حبيبتي، اهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 1073، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، والمبدأ الخامس وهو السلام، ونقفز إلى موقعة الأحزاب. طبعا قبل كده موقعة أحد وهزيمة المسلمين فيها، والسبب المسلمين ان هم نسوا موضوع الغنائم واختلفوا مع بعض الى اخره، وكانوا على وشك النصر فهزموا. وكان فيها يعني كلام كتير. يعني احنا بنترك هذا ونخش في موضوع الأحزاب. اللي حدث ان الجماعة القرشيين بعد لما انتصروا على النبي والمؤمنين في أحد تشجع، قال لك بقى احنا نعمل بقى ايه، نعمل عقد وحلف مع كل الناس ونروح على المدينة مباشرة ونحاصرها ونقضي على كل من فيها. فدي كانت حاجة يعني كبيرة جدا. تحدي كبير، ولأول مرة إن المدينة تتعرض لجيش بقى من الأحزاب، يعني مش قريشين بس، لا ده غيرهم وغيرهم، وكلهم بقى دخلوا مع قريش علشان خاطر تدمير المدينة بمن فيها. الموقف ده كان صعب جدا. ليه؟ لأنه لأول مرة يحدث أن يأتي جيش أو جيوش وتحاصر المدينة. المدينة زي ما قلنا قبل كده كتير هي موقع ثابت، ولما يجي ناس ويحاصروه يبقى هيجوعوا الناس، وبعدين إذا وجدوا ثغرة فهيدخلون من هذه الثغرة ويقتحموا المدينة، ويحدث بقى يعني مذابح. الحاجة التانية إن المدينة مش كان كلهم طبعا ناس مؤمنين، يعني مجاهدين مقاتلين، لا يخافون إلا الله جل وعلا. كان في ناس نص نص، وكان في ناس منافقين، وفي ناس ضعاف، في ناس زي الجماعة اللي كانوا قبل كده في غزوة أو موقعة بدر، يعني كأنما يساقون الموت وهم ينظرون. فمرة واحدة بقى الناس دي أصبحت في حالة محنة الأحزاب. أول شيء بسرعة إن النبي وصلت له الإخبارية، يعني كما لقريش عيون وجواسيس عند النبي، برضو كان للنبي عيون وجواسيس في قريش. فعرف إن في جيش جاي، وجيش من كل العرب، أحزاب. فأول ما عملوا بسرعة كده راحوا حافرين خندق عشان خاطر يعيق دخول الناس دي إلى المدينة، ووقفوا طبعا يحرسوا في الجانب بتاعهم بالأسهم والكلام ده، أي واحد يعدي إلى آخره. لكن الوضع كان فظيع بالنسبة للمؤمنين والمنافقين إلى آخره. احنا يكفي ان احنا نقرأ الآيات، يعني الآية 9: يا أيها الذين آمنوا. طبعا سورة الأحزاب نزلت بعد انتهاء موضوع الأحزاب وبعد انتصار المسلمين وعودة الكافرين المهاجمين الأحزاب يعني بخسارة. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. الحقيقة المسلمين مش حاربوا في هذه الموقع، اللي هزم الأحزاب هو ربنا. أرسل عليهم ريح، أرسل عليهم جنود لم تروها، وجنود ربك كثيرون. واحنا دلوقتي في حالة قصف من كورونا، وكورونا ديت هي من ضمن جنود ربنا، وما يعلم جنود ربك إلا هو. فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. الآية 10 بقى بتتحدث عن ازاي جيوش الأحزاب أحاطت بالمدينة من كل النواحي. يقول جل وعلا: إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم، يعني من هنا ومن هنا. وبعدين حال المؤمنين بقى قال لك إيه: وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا
يعني هو ربنا كان وعد النبي بأن ان هم سينتصروا. فلما يعني شافوا بقى الأحزاب يعني تحيط بهم، فكان موقفهم من الخوف فظيع، والتعبير رائع جدا: زاغت الأبصار. شوف الخوف، لما واحد بقى عينه تزيغ عمال يبص هنا وهنا وخايف. وبلغت القلوب الحناجر، ده أسلوب استعاري، يعني من الخوف القلب طلع فوق كده من الخوف. وبعدين وتظنون، ابتدى بقى تشكوا في ربنا سبحانه وتعالى. والآية 11: هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. يعني إذا كان ده حال المؤمنين بقى، المؤمنين اللي هم إذا كانوا مؤمنين يعني أقوياء كذا، أو كانوا مؤمنين من الجماعة اللي هم من الأمن والسلام وإلى آخره، كلهم زلزلوا زلزالا شديدا. أمال المنافقين بقى، المنافقين كانت حالتهم صعبة قوي. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. هنا بقى عندنا منافقين وعندنا ناس في قلوبهم مرض، يعني هما نفس النوع يمكن أو نوعين، لكن هما الاثنين مع بعض. أول حاجة قالوها: لا لا لا، ده احنا كده ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. ده كذب، ده مش عايز طبعا أشرح الكلام ده. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. مش بس كده بقى ان هم مرعوبين، ابتدوا يثبطوا المؤمنين اللي هم الحراس اللي واقفين على الخندق، ويقولوا لا ارجعوا، ما فيش فايده. واذا قوم المنافقون الذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله غرورا. واذ قالت طائفه منهم من المنافقين يا اهل يثرب، مش اهل المدينه، لا مقام لكم، ما تقفوش، هتقفوا ليه؟ ده هياكلونا يا اخوان، فارجعوا، يرجعوا بيوتكم. وبعدين ناس منهم بقى اللي كانوا موجودين حراس يقول لك: واستاذن فريق منهم النبي يقولون ان بيوتنا عوره وما هي بعوره ان يريدون الا فرارا. يقول لك: لا، بيوتنا مكشوفه وهيخشوا فيها واحنا عايزينهم نحمي بيوتنا. طبعا ده كله كذب. واستاذن فريق منهم النبي يقولون ان بيوتنا عوره وما هي بعوره ان يريدون الا فرارا. وربنا قال بقى: ولو دخلت عليهم من اقطارها ثم سئلوا الفتنه لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. يعني لو الجماعة الأحزاب دول اقتحموا المدينة وراحوا قالوا الناس ديت اكفر، هيقول لك يس اوف كورس. يعني ودخلت عليها من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. بسرعة هيقول لك ماشي، هينطق الكفر. وبعدين ربنا بيذكر بحاجة مهمة جدا، إن هو لما علم مجيء الأحزاب النبي عمل عهد وعقد مع أهل المدينة كلهم، بما فيهم طبعا الناس المجاورين للمدينة اللي هم اليهود. وطبعا كان في عهد قبل كده عهد بالدفاع المشترك، عهد المدينة دفاع مشترك كلهم مع بعض. فالمنافقين كانوا من ضمن الناس اللي عاهدوا، فربنا بيذكرهم بهذا ويقول سبحانه وتعالى: ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يوالون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. انت عاهدت ربنا، انت مسائل عن هذا. وبعدين ربنا سبحانه وتعالى يقول: قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. يعني أنت هتطفش من الموت، هتهرب من الموت. يعني قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. أنت هتفر الموت هيقابلك في السكة. أينما تكون يدرككم الموت، هتفر الموت هيبقى وراك ولو كنتم في بروج مشيدة. وبعدين قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون من دون الله وليا ولا نصيرا. يعني إذا ربنا سبحانه وتعالى أرسل لك رحمة أو أرسل لك محنة، ما حدش يقدر يمنعها جل وعلا. أهلا وسهلا بكم أحبتي ونرجوكم على حضرتك القرآن في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.